السلام عليكم الاخوان، نتمنوا تكونوا بخير وعلى خير. تتمة لهاد ال série ديال les vidéos ديال ال régulation PID اللي غنحاولوا نشوفوا فيها كيفاش نقدروا نديروا واحد التحكم جيد في ال processus عن طريق فهم واستخدام هاد ال régulation PID. الفيديو الاول تكلمنا وشفنا شنو هو ال control loop، خدينا فكرة على ال feedback، تعرفنا كذلك على شنو هو ال process variable و set point وال manipulate variable، كذلك خدينا فكرة على la courbe de réaction وعرفنا شنو هو ال dead time، وعرفنا شنو هو ال process gain، وشفنا la fonction exponentielle، وخدينا ايضا فكرة على ال FOPDT اللي هو ال first order process with dead time. في هذا الفيديو ان شاء الله غنزيدو نتعمقوا شوية ونشوفوا ال forme ديال ال proportionnelle وال dérivée وال intégrale اللي هي l'équation PID. اذا يا اخوان على بركة الله نبداو، وما تنساش ورقة وستيلو حيت كاين بزاف ديال المعلومات. الا كنتي اول مرة كتشوف هذا الفيديو فاللي كان تقدر تستافد شي حاجة فشرفنا بالاشتراك ديالك معنا في القناة. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد l'exemple، واحد petit processus ديال l'échangeur de chaleur. هاد ال processus هذا اللي كيتكون عندنا من واحد l'échangeur de chaleur، عندنا واحد transmetteur de pression، عندنا واحد la vanne régulatrice، وعندنا واحد ال contrôleur. يعني كيف العادة عندنا ال PV وال contrôle ديالنا اللي كندخل ليه set point، وعندنا ال MV manipulate variable. هادشي اللي عندنا في هاد petit processus. وفي هاد ال processus عندنا ال range ولا la plage de mesure غيكون عندنا من 0 حتى 400 degrés. باش نشرحوا شوية ال range ولا هاد la plage de mesure فاش كنتكلموا عليه، كمثال عندي هاد ال transmetteur هنا غادي ندخل ليه واحد ال configuration من 0 حتى 400 degrés correspond لديك ال sortie اللي غيعطيني اللي غيصيفط ليا ال contrôleur ديالنا. ça veut dire الا كنت انا خدام بواحد sortie courant 4 20، ça veut dire انا ديك 4 ملي امبير هي 0 degré، و 20 milliampères correspond ل 400 degrés. وكذلك ال configuration اللي كندير في ال contrôleur خصها تكون بحال اللي دخلت لل transmetteur ثاني، خص حتى في ال contrôleur خصني ندير ليه من 0 حتى 400 باش يكون عندي نفس la mesure وما يكونش عندي شي décalage. هذا فيما يخص ال range الاخوان. وال set point ديالنا غادي نديروها على 240 degrés. الفيديو اللي فات خدينا فكرة على ال contrôleur بلي كيدير لنا واحد العملية حسابيه باش ينقص لينا في داك l'erreur اللي هو الفرق بين ال set point وال process variable. دابا نشوفوا هاد la courbe، بما انه عندنا هاد العملية هي ذاتية التنظيم كما شفنا في الفيديو اللي فات، ça veut dire self-regulating process. اذا الى وصلنا ال manipulate value ل 20 يعني زدنا واحد 10%، automatiquement غتبدل عندنا la température، وبالتالي غيكون عندنا هاد la courbe ديال ال réaction. اذا هنا عندنا la température كتطلع من 30% اللي هي 120 degrés حتى ل 40% اللي هي 160 degrés. اذا الزيادة اللي عندنا هي 10%. غير بين قوسين بالنسبة les calculs دائما كنحاول نخدموا بال pourcentage، يعني من 0 حتى 100% باش يمكن لك تطبقها على اي cahier de charges كيف ما كان. اذا عندي ال process gain كيساوي ليا ال PV على ال MV. اذا في هذا المثال ال process gain كيساوي ليا 1. اذا هنا كاين واحد ال caractéristique مهم في هذا ال premier ordre avec temps mort اللي هو ال FOPDT، هو انه بمجرد كيوقع عندك شي secousse او نقولوا شي changement في ال système ديالك، تيكون واحد le temps mort بين ال changement de la position ديال la vanne والتغيير ديال la température كيف ما تيبان لينا دابا في la courbe de réaction. ففي هذه الحالة اللي عندنا deux valeurs كنستخرجوهم اللي هما dead time اللي كيساوينا 2 minutes، وال constant time اللي هو من بداية تغير الحرارة الى بداية الاستقرار ديالها. في هذه الحالة عندنا le temps constant كيساوينا 1.5 minutes. انطلاقا من هاد la courbe de réaction نقدر غادي نستخلصوا 3 grandeurs اللي غادي يعاونونا باش نديرو la configuration وال réglage ديال ال contrôleur ديال PID، وبالتالي يكون عندنا واحد التحكم جيد. هاد les 3 grandeurs هما ال KP اللي هو ال process gain اللي كيساوي لينا ال PV على ال MV تيساوي لينا 1، وعندنا هاد rho اللي هو time constant. في هذه الحالة عندنا وانطلاقا من la courbe كيساوي لنا 1.5 minutes، واخيرا عندنا thêta اللي هي dead time كتساوي لنا 2 minutes. حتى لهنا دابا مزيان، حيت الفيلم دابا كله داير عندنا هو على داك l'erreur. خصو يكون قريب، يكون ساوي zéro ولا على الاقل يكون قريب من zéro. Donc غادي نشوفوا دابا l'équation ديال ال PID. بالنسبة لل proportionnel، عندنا ال contrôleur ديالنا كيدير واحد التعديل نسبي في ال sortie، في ال output، بناء على l'erreur اللي عندنا، والمعادله ديالو هي كالتالي: ال MP كتساوي K fois E، بحيث ان K هي ال contrôleur gain وال E هي l'erreur. غير واحد القضية هنا، هاد ال K هادي راه مختلفة مع ال KP اللي شفنا. هادي contrôleur gain والاخرى عندنا ال process gain، donc راه مختلفين. المهم هاد ال plan من بعد نشوفوه. فيما يخص l'intégrale، l'équation ديال l'intégrale هي كالتالي: ال MI كتساوي K fois 1 sur TI fois l'intégrale ديال E dt. واخيرا l'équation ديال ال dérivée اللي هي ال MD كتساوي K fois TD fois dE على dt. اذا دابا هنا عندنا واحد trois paramètres اللي هما ال K ال contrôleur gain، وعندنا TI ال paramètre de temps intégral، وعندنا TD ال paramètre de temps dérivée. من هنا نقدروا نجبدوا l'équation ديال ال PID اللي هي كالتالي، وغنزيدو نبسطوها وتولي عندنا بحال هكذا l'équation. اذا عندنا هاد les trois paramètres اللي هما les paramètres ديال ال régulation ديال ال PID، وهادو علاش داير الفيلم تا هما، حيت هما علاش كنركزوا في ال processus ديالنا باش يكون عندنا واحد ال contrôle مزيان، واحد ال régulation مزيانه. بصراحة هادشي كيبان شوية معقده، المهم بشوية بشوية غتسالي هاد ال série، غتلقى راسك راك فاهم شي شوية وغادي مزيان. دابا خلينا مع هاد les trois paramètres وكيفاش غادي نحصلوا على un bon contrôle في شي processus. اجي نتعرفوا بعدا على هاد الاخير اللي هو هاد le bon contrôle. اذا selon l'ISA اللي هو la Société internationale ديال l'automatisation، هو واحد l'amortissement ديال الربع، بحال داكشي ديال الموسيقى، un quart ديال l'onde ديال الموجه. وهذا الربع ديال الموجه ولا un quart ديال هاد l'onde هادي كيبازيو على les pics اللي تيكونوا في le moment فاش ال contrôleur كيدير شي correction. قلنا حنا كمثال ان كيكون عندي واحد l'erreur par rapport ال manipulé variable وبين ال processus variable، automatiquement ال contrôleur كيدير واحد la correction ولا واحد l'ajustement. هذاك l'ajustement غيكون على شكل واحد ال pic، هذاك ال pic كياخذوا un quart ديالو، بمعنى un quart l'amplitude ديال داك ال pic. وهذه راه c'est une règle générale باش اللي كيخدموا بها باش تقاد ال performance ديال ال contrôleur ديالك. بطبيعة الحال كاين شي نقاط اخرين كيزيدوهم، sont des points finaux باش تحكم مزيان في ال réglage ديال ال contrôleur ديالك. حنا هاد ال plan اللي عندنا دابا غنحاولوا نختاروا هذوك القيم الملائمة ديال ال K وال TI وال TD اللي هما ال proportionnel وال intégral وال dérivée اللي خصنا نعطيو لل contrôleur. حنا في هذا الفيديو غنعتبروهم هما ديك un quart d'onde ديال ديك l'amplitude ديال ال pic في le moment فاش كيدير ال correction ال contrôleur ديالنا. الصراحة plan هذا عرفتكم ترونتوا واحد شوية بين هذا الربع هذا. المهم الخوت داكشي علاش غنحبسوا هذا الفيديو هنايا ونزيدو نشرحوا ان شاء الله ونديطايو شوية بشوية في الفيديو الجايين. المهم كخلاصه اللي شفنا حتى لدابا، شفنا كيفاش تموديليزي واحد ال processus ديالك باستعمال هذاك ال first order process with dead time، كيفاش نحددوا ال process gain وال dead time وال constant time باستخدام la courbe ديال ال réaction. شفنا l'équation ديال PID، والفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نديروا واحد la sélection ديال les meilleures constantes بالنسبة لل réglage ديال ال contrôleur، وبالتالي الحصول على دقه في الاستجابة. الا بان لك استفدتي شي حاجة في هذا الفيديو ما تنساش دير abonner وبارطاجي مع الاصدقاء اللي تيهمهم هذا ال domaine هذا. اخوان في امان الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.